Donc كملوا وين حبسنا l'épisode اللي فاتت. قال لك اتاكانا Goliath، مانيش عارف est-ce que قصدهم بنادم سموه Goliath ولا عفسة عملاقة ولا شغل عدد كبير اتاكا المدينة. المهم ما يهمناش من الاخر، مش عارف وين راهي غير هنايا bien. تبع كي راه تلعب غير شوية يكراشي، كيش لحقت لهنايا كراشي مزيان ما بعدش. ايوه حيوانات مهربين، سير راهي قرعه. Command is deploying new flight units for us. They just sent the coordinates, so let's get going. On it. ايوه جيبوا لنا طيارات راحوا نلحقوا ليها. Start fishing يمشي كاع وقتها. غاصبي شوية، علاش بعد زادوا بعدوها لهيا؟ كانت لنا direct لهيا باش ما نطولهاش معاكم في الفيديو. هذا ما كان نلصق مع جدهم. ايوه هذا فايس كي ترفدهم ماشي تموت، تعاود sauvegarder ولا تعاود تولي تعاود تصيبهم. ملاح بزاف. هادو ال items ما كاش crafting في ال jeu، mais تسحقهم باش كي تابغريد السلاح تاعك ولا اوه شوف الصور على تاعهم السما. Donc رفدوهم ملاح بزاف. Parce que الا شفتو l'épisode اللي فات باش ابغريد السلاح تاعي ما قالك لازم لك واحد les éléments ما رفدتهمش. والله But we're not going anywhere unless we pass through that Goliath's legs. ويرحم بابك. مالا ذا هو عملاق ماشي بزاف ناس مسخاش على ال niveau تاعو هذا، لازم نفوتهم بين رجليه. قالك كي مسخاش شي شر ندابز له ياك. شي هادي العفسة ال save واقع ال save كاين مثلا normalement دخلة كاينة من هنا بانت الزجاج. ايوا غندبزلو من السما ولا كيفاه هذا ما فهمتش. حاكمي يا مبغاش sauter deux fois. ايوا شوف الرشاقة شوف. الراية راه غير هنا. Non تطلع هنا. اها باتك ما شتكش مزيان كنت نطيح. ايوا Next ها قدامي في ال chambre واقيلا ولا راهي فوقي والله ماني عارف. مازال واقيلا كاع اللي هبطتها من l'épisode الاولى l'épisode troisième هي انا كانت الاولى parce que كانت عاوده بعد شو طاحت 9 مؤخرات. ايوا باكم شحال هبط. اصبر. Level 3 level 3 بركة مصاش بينا فرشة كاع هكا. هذا قالك اتاكي الراس افتح فمو عطيت انا عميه انني مقاتل قوي جدا. افتح فمك. ايوه ليك كي نصوتي انا حكمو بدا يقرص من احكم. دمباتهم. اها ماهوش يطرطقو دوك النبولات. يا رجل تحكمني اللي يقلق باش تحكمني. عوار هذا بسلامته. هاني منا قرص منا. شقا وين راه يضرب؟ ايه راه يضرب في يدي. نشوف كيفاه، parce que ندير هذه اللي تعين وحدها. حي مش تحكم كاع النبابل. اوهو قالش بزاف. نحس بلي مش هذه الشيش كفر يبيسي في يده. Est-ce que كمان نطاكي يديه، كون يطاكي ما مش يطولو بزاف، mais normal تنقصلو هاك. غصب. ايوه قالت جغمة وتربح لك ال pote تاعي وراه يطاك. شو هذا التمسخير؟ كمان نطاكي له يده. كيف سقام كيف ماشي. Let's get to those flight units while we can. راح تدور طيارات وراي تاعي. The skies are packed with anti-air weapons. Make sure to approach at low altitude. Copy that. على low altitude رانا طيحناه ولا لا؟ لا ايش جعلهم يهبطوا الارض؟ اوه ما تقوليش واحد اخرين هم يسوقوا وحدهم على بالك انا نهبط ونطلع برك. ايه تاعها شابة. تصفع ولا ما تصفعش؟ واجد. غلطة حياتك، غلطة حياتهم، ما عندهم يقضين. كثير عليا السوارخ. اوه منين حكمناك؟ بصح موش يدير دامج غشيل. خليني نقرص ونضربه. حكمو توبي. ناين اسن هو توبي. انني خشين جدا. Target enemies offline. That should do it for the Goliaths. Look out! It's recharging! Enemy vibrations are growing in intensity. It's resonating in tandem with the area beneath the combat zone. What the? Unbelievable. The aliens who haven't revealed themselves in hundreds of years were hiding underground? باكرو ما كي تعرف قالت Goliaths وما قالتش Goliath، سما راهم تشبعة. ودوكا مع تالي قالت تسمى العدو اللي ما ظهرش روحو لآلاف السنين كانوا متخبيين تحت الأرض. Yorha, this is your commander. For the first time in centuries, we've intercepted a signal belonging to the aliens. These are the creatures that are in direct command of the machine lifeforms on this planet. If we can destroy them, we can end this long and arduous war once and for all. Our intel team is hard at work attempting to analyze the source of the signal, but we're not there yet. We need more data. All Yorha units are hereby ordered to prioritize data collection above all else. We can't let this chance slip through our fingers. Glory to mankind. I used Command's data to determine the signal's source and marked it on the map. But it seems to be underground. Like way underground. Guess we'll see once we get there. If we're lucky. You're not much for plans, are you, 2B? باينة هذه بلي تحت الارض. المهم ما كنتش نتبع في الهضرة، mais normalement فهمت، parce que كنت ندابز وين راهي هذه العفسة الحمراء. المهم قال لهم المهمة تاعكم تكوليكتو les data، هذه هي ال priorité تاعكم دركا. Donc الاخر قال ديتكتا بلي راهي كاينة عفسة تحت الارض، قالها ال signal اللي بعثته ال commander راهو تحت الارض، قالها بزاف تحت الارض، sûr parce que ذاك الاخر الروبو ذاك هبط تحت الارض بقوة. كان والو هنايا، مش عارف علاش راني ندور. Donc شرا معنا les quests. Gene pools نفسهم، نقول لهنا نشوفو شكاين ونعاود نرجع لكم باش ما نوريكمش الطريق، ما كان لا باش ما نطولوهاش. المهم هذه هي الداسرة. Oui نجيبو داك ال cadeau تاع باسكال، بالك ما يعطينا كاش les points ولا au moins ديفلوبو رواحنا ونكملو مع ال main story نلحقو الموسم. I can't deal with your weird hobbies anymore. Like I care what you think, jerk. قلعة بيناتهم هذا الزوج، بالك ما عندهم side quest ولا وانا do business. Non انا عندي 9000 بركة، علاه يوروها لي بالاحمر هذه ما فهمتش. هاي quest السن سباتو parce que مبغاش يدابزلها ويعاونها، افهمها انت. سما كيما يدابزلكش ويريسكيش بحياته تسبيه مسكين. غريبة يعني كرة القدم. Here, follow me. العفسة العيانة انهم مش دايرين شغل يعطيك تسيليكسيوني ال mission كاع مفتوحين. هي مليحة لو كان زعما كابا طفي side quest على side quest باش تعرف روحك وين راه. لاك راح ليه. All right, see that jerk over there? I need you to get combat data for him. Science will pay you back for this, I promise. Now, fight! تحاول تدي الاخر طريقة القتال تاعو هذا الاخر. كاش كيما حنايا نجيبو لها méthode كيفاش يدابز ونكافئوك ان شاء الله قتل. واش نسيو نبقاو نكليكيو واش دير؟ هذا ما كان. ايوا عطينا نشوف كش عفسة. Oh man, oh man, that was great. المهم يهمنيش الاخر. 1000 G و100 XP. كاين واحد الاخرى نطيق نبلاصي هاد اللي شحال عندي XP. كيف هاند مازال واحد اخرين. يا خويا تهليتي فيا نزيد لك. To fight in the name of the science. ما تقوليش هذه باطلة. هذا السلاح كي يجي حيعطيك تاني لا l'attaque. اوه فنسخت. What a pathetic. شو لازم يحكموني شي؟ لازم ندي حتى damage صح. ما قريتهاش. واش نبدلو الاخر سلاح؟ ايوا هذا راهو level 2. كي تجي حيعطيك وتكليكي على اللي تنسخط في اللي تجي في الوقت المناسب شغل تنسخط. شتا ما ندير شغل les air attack. ايوا عطوني هادو نسحقهم. هذا ماك هذا ماك تهلاي فينا يرحم بابك، ما تقوليليش برك هادي باطل. والله غير زادت لنا يا راه زيد. ما تقوليش بقات تدابس. I want to take out. Oh, 30 seconds or less. هذا كبير مازال تبا. اخصب بقات 11 secondes. قريب قريب ان شاء الله غير بقيت نسيش. 30 seconds صعيبة مع ال niveau اللي راني حكمني. سنقص له ذاك الفا، هذا problème كاع في ذا الفا. لا لا ولا بقى هذاك الصغير. niveau تاعي راه ضعيف. من بعد نعاودو نولو له. niveau تاعي راه ضعيف بزاف والسلاح تاعي راه ضعيف. انا نضيع في الوقت باطل هنا. طيب باش مع جدكم وقيلا مسلمين هذا هو. ما سوفغارديتش، لا سوفغارديت. لازم نعاودو نولي نسوفغاردي sinon يكراشي يجي راح كلش. ثقيلة توبي تغرا هكا طيح. من الطريق oui من الطريق. شاف قال انا رايحين من هنايا. est-ce que ذي هذه تاع ادم ذي الطريق لا تشفاولها. جدك فولة الظلمة. شو ذي العفسة ناكلوها مش عارف شنو كاين. Thank you. وباغي نكويبي ذيك العفسة تاع ال XP باش نعرف روحي شحال راني لاحق. ايوا جيبو العفسة تاع باسكال من هنايا داك ال robot parce que عفسة خشينة حكيم جدا. Donc عنده زوج كادوات، جبنا له cadeau الاول من هذيك تاع ديزني تاع ال manège، ومازال cadeau منا نجيب. تبان لي هذاك او خاطر شي كاين هنايا. تموت هنايا. Is this a pod? Hypothesis. The owner discarded this pod and left it in safe mode. Motives unknown. Why was it abandoned? Pod, reactivate it for me. If it's usable, try to overwrite the original owner with my ID. Activation complete. Access granted. Previous owner ID successfully overwritten. والله. Special weaponry now available. ما تقوليش راه ما عندي زوج، فرماطيت واحد وما عندي زوج. اوه تسخرش. Nice، راه عندي زوج les pods. عندك special move كيف كيف شي يدير هذا. اوه nice. Next nice. بات لي داخله في الاخر هذه في quest تاعك research. من بعد نشوف. In Pascal's village, explain, find. هي راني في ال desert بصح ما صبت والو هنايا. كومسير راكم sûr بلي كاينة عفسة هنايا. اما من هنايا مكاش كيف تزيد تروح تشوف. هذه كنت هنا déjà. باقا نشوفو هذي. شي كاين منا، كاين save. تربح. شوفوا شي هادي، بالك save ولا كش عفسة. اسمع ديك خاطر ال mission، مش عارف لا بعثوني لهنا كاع. ال save هادي oui. ايوا كابو نجو هنايا لل desert. او شو ما هاد؟ ايوا sauvegarde قبل ما يكراشينا ال jeu. Map information updated, thank you. ناكلو هذيك. تعرفت في شي هنايا؟ No ماكش capable. نتوش ابديتيو لنا. There's a cent. اش كنجو لي هذا؟ راك مازالو زوج، هذي وهنايا. الحق اللان وساه. هذيك راهم تيليبورتي بيها برك، الاخرين impossible. هذه وحدة أخرى تاع ال desert. No current destination تاع main mission هذيك. انا الحق اللان او ساهل. شو ذيك تاع الساعة اللي ما عرفتش كيفاش نطلع لها؟ هذه اللي مصباح انا ندور منها. درك صدت باللي كاينة طلعة منا، بصح ماشي في الباطيمة هذه. فين والو نطلع منا. ها فال تنطيح. عدواني هذا. وين راه؟ نخص له هو ما أمه يا ودي. لا حكمي أمه. جربوا لازم يتشارجوا. pod اللي عند يقوليش كيشبع هراوة درك وكيولي صاحبنا. واش زعما يتستي فينا ولا كيفه؟ نعملو ماشينة باش ديفلوبي روحها في ال combat. What is in it for us? ايه شنو نستفادو حنا؟ Upon you all for spirit battle arts. Suspicious. معليش هاتشو نعاونو. بالكش ما يعلمنا كش كاراتي ولا عفايس خشان. ايه غير هنا يا bien، انا يعجبوني ذولي غير هنا. يا ودي والله لا خاصت. niveau الساعة niveau ما كان يموت بالخف. هذاك عندك ضربة شيفو. هيا موت سيفو استسلم. هادي عاود تمسخرش ندبسو غير هنا ما نجيبلكش. عندي ال item اللي رفدو déjà. هذي ال épisode راحت غير شوي هنا هناك شايف. Wow melee attack weapons attack up small recovery 3000 G 600 XP. يرحم بابك انا قاعد الصوالح. صحيت شيفو صحيت. Come back later. خلينا نقول لكم بزاف عينا l'épisode هذي شفت عفسه راهي هنا. شوفكم ان شاء الله l'épisode. قلنا ماشي هذه هي الباطيمه، هذه الباطيمه الساعه. ماني عارف. شوفكم l'épisode الجاي ان شاء الله. Till the next episode. صبرت دقيقه شي كاين هنا ولا نفس وقيله تاع شيفو. والله ماني عارف. هاي نفسه. كاين عفسه هنايا. شنو هو هذا؟ يا ربوات شحال راكم مخبيين هنا؟ متخافش من دبس مع جدهم من عيره. ايه تاع السيف راهي هنا هي bien. مش عارف انا دايرينهم في نفس البلايص. ها الحلوف زاد دخل. انا باش كاع فيه. الله ما كنت كاع نحاوس ندبس تاع الحل. مات الله حكمني واعلى في الدقيقة التالية. هاكا تلوكيهم شغل اللي وين تروح وين يروحوا الكاميرا تبدل ليها. ايه وسط ال ship. Nice. هيا to the next episode. Thank you for watching. نشوفكم ان شاء الله. Map unlocked. Quick save. Oops.